السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم الحشوه، كيفاش الطريقة غادي نصوبوا بريوات سيجار ام بريوات. بغيتو انكم تصوبوها بسطيله اللي بغيتو. هذه هي الورقة اللي صوبتها معكم من قبل. هانتوما راني كنت هذه البريوات اللي صوبتهم القدامين ماشي جدادين. هاد الورقة هذه القديمة هانت باش تعرفوا انها راه كتنجح. هانت واخا بات لي باتت ودوزات ومازال الورقة زوينة. هانتوما شفتوا. المهم غادي نحتاج، صوبت انا الدغميره، غادي نوريكم الطريقة كيفاش صوبت الدغميره وحتى اللحم كيفاش درت له. وكاوكاو انا غير هرمشت الكاوكاو ودقيتو، نتوما ممكن انكم تعوضوه باللوز، كل واحد وكيفاش. انا نوريكم الطريقة، انا راني طيبتها وما شاركتش معكم الطيب كيفاش طيبتها، ولكن غادي نقول لكم المقادير كيفاش درت ليها. المهم غادي نقول لكم المقادير كيفاش صوبتهم. انا درت 3 د البصلات ودرت معدنوس، شوية د المعدنوس وسكينجبير والخرقوم وابزار والملح والزيت. انا درت غير نص الدجاجة حيت درت غير كمية قليله على حسب بغيت، حيت نصوب غير سيجار. اما نتوما الا بغيتو ديروا بسطيله ولا بغيتو ديروا كمية كبيرة ديروا الدجاجة. درت زلافه ديال الماء. الا كنتو ديروا الدجاجة ديروا جوج زلايف د الماء، الا كنتو ديروا نص الدجاجة ديروا غير زلافه وحده. المهم بعد درت اللحم خليته شديت عليه كيصفر. من بعد ما صفر ليا حيدت اللحم، فرتتو على الطريقة كيفاش كتشوفوا، فرتتو بحال هكا. والدغميره خليتها كتدغمر في كوكوت، بدات كتدغمر تدغمر ليا. من دغمرات ليا درت شوية سكر وشوية ديال قرفه وخليتها عاوتاني كتدغمر شي شوية على ما درت ليا بحال هكا. نتوما كتشوفوا كيفاش ولات لي. وخلاص الكاوكاو كي قلت لكم اللي درتو. المهم انا غادي نبدا معكم الطريقة ديال السيجار كيفاش غادي نديروا الحشوه. المهم درت الورقة بحال هكايا. غادي ندير اول حاجة غادي ندير كاوكاو، وغادي ندير طريف ديال اللحم، وغادي ندير الدغميره اللي قلت لكم الطريقة ديالها كيفاش دايرة نتوما شوفوا. وغادي ندير عليها كاوكاو من الفوق عاوتاني. صافي غادي نلويه بحال هكا كيف كتشوفوا. هذه هي الطريقة. نبقى نلوي معكم نتوما شفتوا. انا وجدت هنايا الطحين والماء باش تبقى تلصق لي العجينة بحال هكا. ها نتوما شفتوا كيفاش دايرة هاد الطريقة. غنستمر معكم نفس الشيء بس الطريقة. غنديروا كاوكاو، نتوما كتوفر لكم اللوز ديروا اللوز، انا وفر ليها دابا غير كاوكاو. وغادي ندير اللحم، وغادي ندير الدغميره، وغادي ندير فوق منها هذا كاوكاو عاوتاني الشيء. غادي نتبعوا نفس الطريقة في جميع كل شيء. غنبقى نلوي نجمع هانتوما كيفاش شفتوا. غادي ندير طحين بحال هكا كيف كتشوفوا، وغادي نديرو نلويها بحال هكا. هانتوما شفتوا. صافي غنمشيو نفس الطريقة كلشي. المهم هاد الحشوه هادي، هادشي اللي درت القياس، درت لي هادشي العدد، هادشي اللي عمرات ليا. هانتوما شوفوا البريوات كيف دايرين زوينين. كذلك حتى السيجار. حتى هما زوينين. المهم هانتوما كتشوفوا كيفاش طلعوا. دخلتهم انا الفران، هانتوما شفتوا كيفاش دايرين. وصوبت حتى بسطيله مدورة هانتوما شفتوا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هانتوما شوفوا كيجي مقرمش، هانت كيجي مقرمش، كيجي زوين.